جريتان البطاطا 4 أكواب ماء ساخن. يوضع على نار متوسطة حتى يبدأ بالغليان. 3 حبات بطاطا متوسطة مقطعة دوائر رقيقة. تخفف النار وتغطى الكسرولة، ثم تترك مدة 3 دقائق فقط. ثم تصفى شرائح البطاطا مباشرة. ملعقتان كبيرتان زيت زيتون. توضع على نار متوسطة وتترك حتى تحمى قليلا. 3 حبات بصل متوسطة مقطعة دوائر رقيقة. تقلب حتى تبدأ بالاشكرار. مكعب مرقة دجاج. ربع كوب ماء. يقلب حوالي دقيقتين. شرائح البطاطا المسلوقة. ملعقة صغيرة ملح. ملعقة صغيرة زعتر مطحون. يقلب بلطف حتى لا تتكسر شرائح البطاطا، ثم يعاد توزيع الخليط في الصينية طبقة واحدة. نصف كوب كريمة. توضع الصينية في فرن محمى مسبقا على حرارة 200 درجة من الأعلى تحت الشواية حوالي 5 دقائق أو حتى يتحمر الوجه. الدجاج: نصف كيلو جرام صدر دجاج مقطعة بسماكة 1 سنتيمتر. ملعقة صغيرة ملح. نصف ملعقة صغيرة فلفل أسود مطحون. ملعقتان كبيرتان روزماري. تتبل شرائح الدجاج بالملح والفلفل الأسود والروزماري من الجهتين. توضع على نار متوسطة. ملعقة كبيرة زبدة تترك حتى تحمى. الدجاج المتبل: تقلى قطع الدجاج من كل جهة حوالي 4 دقائق أو حتى تتحمر، ثم ترفع عن النار. تقدم قطع الدجاج المحمرة إلى جانب جريتان البطاطا.